مرحبا، أهلا وسهلا فيكم. وصفتنا لليوم وصفة سهلة كتير. محبين الدايت محبين الأكلات الصحية، اليوم جهزت لكم وصفة كتير سهلة وسريعة بدون قلي. رح نشوف مع بعض طريقة التحضير. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بحتاج 3 أو 4 حبات أو حسب الكمية اللي بتحبوها أنتو من البطاطا أو البطاطس. هون غسلت البطاطا كتير منيح، طبعا ملاحظين أنا ما قشرت البطاطا، خليتها بالقشر، وراح أقطع البطاطا بشكل مكعبات بهذا الشكل. طبعا في حال انتو حبيتوا تقشروا البطاطا أكيد فيكم، بس أنا دائما بحب بالقلي البطاطا أو تحمير البطاطا أخلي القشر معه. مباشر رح أضيف معلقتين من زيت الزيتون أو زيت المازولا، ورح أقلب كتير منيح. بالنسبة للملح رح أضيف نص معلقة من الملح، وبرجع بقلب كتير منيح. أول ما بلشت أجهز البطاطا شغلت الفرن على درجة حرارة 250 من فوق ومن تحت، يعني الشواي ومن تحت، وراح أحط الصينية على رف الوسط، وبحاول البطاطا نخلي مسافة بين كل حبة وحبة مشان ما يلزقوا على بعض. ما شاء الله مع المراقبة أخدت معي تقريبا 10 دقايق أو حسب نوعية الفرن اللي عندك، بس أخدت لون ذهبي خلص من طالعة. ما شاء الله شكل وطعم، من جوا طرية ومن برا مقرمشة بدون زيت، صحية كتير عن جد، ولا ألذ من هيك. طبعا إذا متوفر قلاية كهربائية فينا بنفس الخطوات اللي اشتغلناهن مع بعض نحطها بالقلاية الكهربائية، بس أنا حبيت أبسط الوصفة لحتى تكون بين متناول الجميع. هون بعد ما طلعت معي الصينية من الفرن، طبعا بنحس الحبات البطاطا بتكون ملزقة شوي. بأي شيء متوفر عنا يكون شوي ملمسه يعني حديد شوي بسكينة، أو أنا هون عندي مشحاف حاولت إني أطالع الحبات بكل سهولة طلعوا معي. ملاحظين ما شاء الله محافظين على شكله، من برا مقرمشين ومن جوا طريين بياخدوا العقل. هيك جهزنا مع بعض البطاطا. مباشر بقلاي أو مقلاي رح أضيف تقريبا 3 معالق زيت، كمان الزيت اختياري، حبيتوا تضيفوا زيت زيتون أو زيت مازولا. رح أنزل عليهم نص معلقة من الثوم المهروس. بقلي شوي الثوم، مجرد بس ياخد لون زهري فاتح رح أنزل عليه نص معلقة من البابريكا ونص معلقة فلفل أسود. طبعا إذا حبيتوا البطاطا تكون حارة شوي بتضيفوا بابريكا تكون حارة. وبرجع بضيف ملح نص معلقة، وهون عندي عصير نصف ليمونة، وبرجع بقلب كل هالمكونات مع بعض. ومباشر رح أنزل البطاطا أو البطاطس. ما بتتخيلوا ريحة الثوم مع البطاطا بتشهي عن جد، ريحة البيت اتعبت من الريحة، عن جد شهية جدا. بقلبها هيك كم تقليبة شوي، وإذا حبيتوا تضيفوا شوية ملح كمان حسب الرغبة. هون آخر الشي رح أضيف أنا بقدونس، معلقتين بقدونس مفرومين ناعم. فيكن تستبدلوا البقدونس بكزبرة خضراء أو شبت، بس كم تقليبة وخلص بطفي النار ومنقدمها. فينا نقدمها كسناك، أو اللي حابين يعملوا دايت كتير مناسبة لإلهم، أو ممكن طبق جانبي مع السمك مع أي وجبة انتو بتحبوها. جربوها كتير كتير سهلة كتير لذيذة، ما أخدت معنا وقت، عن جد بنصح الكل يجربها. إذا حبيتوها فضلا لا تنسوا اللايك، وشكرا كتير لحسن المتابعة.